السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا الموقع expertisedesign.net. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش يمكن لينا نديروا واحد لادمينستري البروجي ديالنا، كيفاش نتريتيو لي زيليمون، نحطوا كل حاجة في الدوسي ديالها. بون، من بعد ما كنكونوا شفنا كيفاش نكرييو نيو بروجيكت. بون، اليوم غادي نشوفوا كيفاش نديروا واحد نوفيل كومبوزيسيون اللي غادي ناجوتيو مع دي دوسي اون نادمينستريو لو بروجي ديالنا. بون، اول شي غادي نديرو واحد نوفيل كومبوزيسيون، اما نديرو كليك دغوا ونديرو نوفيل كومبوزيسيون، اما غادي نجي هنايا لونغل تحت غادي نلقى كريي نوفيل كومبوزيسيون، او بيان غادي نمشي لكومبوزيسيون نوفيل كومبوزيسيون، الراكورسي كلافي ديالها كونترول ان. بون، غادي ندير نوفيل كومبوزيسيون. هنايا كيسولني لافتر افكت على لي بارامتر اللي بغيت ندخل. هنايا كل بارامتر عنده لي سو بارامتر ديالو، وكل واحد لاش كيصلاح. بالنسبه اللي كيخدم الويب بغى يدير دي فيديو سور الويب، يوتيوب و اكسيتيرا، هنا غادي نختارو فيديو ويب اللي كتكون لارجور و لا هوتور ديالهم ستاندار. بون، الا بغى يوغمونتي لا تاي، دونك غنخليها انا باغ ديفو. هنا عندي لا كادونس ديال لي زيماج باغ سكوند، شحال بغيت، واش 15 بيان 24 بيان. عندي هنايا لا ريزوليسيون اللي بغيت نتريتي بها هنايا، لا كاليتي اللي غادي نخدم بها في لا ماشين ديالي. عندي هنايا لو كود طومبوريل، دونك لو كود اللي بغيت نخدم به. عندي لا دوري، شحال بغيت ندير في لا دوري ديال لا فيديو اللي غادي ندير فيها انايا ديك لانيماسيون. بون، انا عطيني 0.8، دونك غناخد انا 10 سكوند باغ اكزومبل. عندي لا كولور داريير بلون. بون، انا نختار لا كولور اللي بغيت نافيشيها. اوكي. هنايا عندي كومبوزيسيون 1 كيمكن لي ندير لها السميه ديالها، دونك كليك دغوا غونومي، غادي نسميها تيست 1. اوكي. عندي هنايا حدا لا كرياسيون دي نوفيل كومبوزيسيون، عندي هنايا ان دوسي كريي ان نوفو دوسي. هنايا في لا كرياسيون دي دوسي مثلا غنسميو دوسي ايماج، غادي نزيد نوفو دوسي غادي نسميه فيديو. غادي نزيد واحد دوسي اخر اللي غادي نسميه سون. اي يمكن لي نزيد ان دوسي مثلا غنسميه بي اس دي، يعني فيشي عندي من فوتوشوب. او بيان نعاود نزيد واحد غنسميه اي، سافو دير عندي واحد لا سيلويت او بيان دي لوغو من إليستراتور، يمكن لي نامبورتيهم ونخدم في لافتر افكت. عندي واحد القضيه في لافتر افكت هنايا سي 6، عندي يمكن لي نخدم اون طون ريال افيك فوتوشوب. كما غنشوف الى كليكيت دغوا عندي هنايا نوفو فيشي ادوب فوتوشوب، دونك هنا كيعطيني نكريي واحد نوفو فيشي ادوب فوتوشوب. اوتوماتيكمون هو كيعطيني نسميه وعطيني ليكستونسيون ديالو بي اس دي، يعني الا دخلت هنايا غادي يعطيني فيشي بي اس دي ونبقى نخدم او طون ريال افيك الفوتوشوب اي افتر افكت. بون، غادي نمشي باغ اكزومبل غادي نامبورتي دي فيديو دي سون دي زيماج، دونك غادي نمشي كليك دغوا امبورتاسيون فيشي كونترول اي، غادي نمشي باغ اكزومبل نامبورتي هاد لي زيماج باغ اكزومبل، اي غادي ندخلها في لو دوسيي ايماج. غادي نمشي امبورتاسيون فيشي، غادي نمشي نامبورتي مثلا مثلا واحد الفيديو، دونك ناخذ فيديو ستاندار. هنا عندي لامبورتاسيون ديال الفيديو، او غادي ندخلو في لو دوسي فيديو، اي غادي نمشي مثلا نامبورتي دي فيشي سون، مثلا ميوزيك باغ اكزومبل. اوكي. اي غادي ندخلو في الدوسي سون. بون، هنايا عندي الا كان عندي دي فيشي بي اس دي تا هما يمكن ليا نامبورتيهم ونخدم بهم او طون ريال مع
إليستراتور مع افتر افكت. اي الا عندي دي فيشي من إليستراتور، عندي واحد اللوغو باغي ندير ليه انيماسيون، او بيان واحد لا سيلويت ديجا صايبتها في إليستراتور وبغيت نجي نخدم عليها هنايا باش تعطيني واحد الانيماسيون، كيمكن ليا نامبورتيها ونخدم هنايا. زيادة على ذلك كيخصني ضروري ما نكون ندير واحد السيناريو نقادو، واحد الستوري بورد، يعني نكون مقادو وحاطو عندي باش يكون لو بروجي ديالي بيان تريتي. بون حتى لهنا كنكون شفت كيفاش يمكن لي ندير واحد لادمينسترير لو بروجي و نقادو مزيان. في الفيديو الجاي غادي نشوفو كيفاش نديرو واحد لامبورطاسيون دي نكرييو دي كالك سوليد دي كالك تكست، كيفاش ندير واحد لا بروميير انيماسيون ونتيستي عليها. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.